يا بنتي صلاتك في بيتك خير من صلاتك خلف رسول الله. من قال هذا؟ ناخذ من الكتب اللي اعطيناك اياها. من قال هذا؟ تفضل تعال خذ انت لكم كلكم لك وله. تعال. قال النبي صلى الله عليه وسلم: صلاة المرأة في بيتها خير من صلاتها، أكمل، في مسجدي هذا. نص على وين؟ على المسجد اللي الصلاة فيه ب1000 صلاة. فحتى لو رحنا للحرام ولا رحنا، المرأة جعل لها من الأجر والثواب عند الله شيء ما هو لنا احنا يا رجال، ولذلك عطاء كرم من الله عز وجل. مثل ما في بعض العبادات حنا يا الرجال لنا فيها كرم ما هو للنساء، مثل صلاة الجمعة، مثل القيام، كتب لها قيام ليلة، ما كتب الله لها خير من ذلك، بدليل أن الرسول قال خير لها. بل إن النبي قال: بيوتهن خير لهن ولا تمنعوا إماء الله مساجد الله.